ولما قدموا ربما في احدى الزيارات لرئيس تركي رجب طيب اردوغان، لما قال يجب فرنسا ان تعتذر، ثارت طائره سلال انذاك ورد عليه لا احد يتدخل في شؤوننا، وحتى احمد يحيى صرح بذلك التصريح. لكن ربما نجد غريب ان فرنسا رغم اختلاف اليمين واليسار الا انهم يتحدون ضد الجزائر. حتى ساركوزي في تصريح استفزازي قال للملك محمد السادس الملك المغربي: انت اهل لان تكون رئيسا لكل شمال افريقيا وليس المغرب فقط. نعم، يعني هذا تصريح ساركوزي ماهوش التصريح الاول اللي كان مستفز، وماهوش تصريح اول مسؤول فرنسي. بالنسبه لهم الان كاين نوع من اثاره الضغائن والاحقاد بين الجزائر والمغرب، وتكون دائما فرنسا طرف فيه للاسف. يعني في عوض، يعني هم ما يسعوش، لانه كل ما تخشاه الدول الغربيه وعلى راسها فرنسا هو توحيد المنطقه، لانه احنا مع المغرب دائما، احنا شعوب واحده. يعني من الناحيه التاريخيه احنا والمغرب وتونس دائما نعتبروا نفسنا شعب واحد، ونعتبروا انه هذو اخوه لينا. ولكن الضغائن والاحقاد تكون بؤر توتر دائما من طرف المستخدم الفرنسي، اللي خلاها دائما